عليكم ورحمة الله وبركاته. छोड़ने के लिए एक्स्ट्रा रहेगा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وعن أبي هريرة قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني مجهود فأرسل إلى بعض نسائه فقالت والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء فأرسل إلى أخرى فقالت مثل ذلك فقلن كلهن مثل ذلك فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من يسيفه الله يرحمه الله. فقام رجل من الأنصار يقال له أبو طلحة أنا يا رسول الله. فانطلق به إلى رحله فقال لامرأته هل عندك شيء؟ قالت لا إلا قوت صبياني. قال فعليهم بشيء ولوامهم فإذا دخل ضيفنا فأبي إنا ناكل وأكل السيف وبات تابعين فأصبح قضى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى آخر الحديث. আল্লাহ তুমি দয়ার সাগর, আল্লাহ তুমি দয়ার সাগর, রহমান রহিম। আল্লাহ তুমি দয়ার সাগর, রহমান রহিম।
তুমি